هذه الحلقة برعاية The Family Office وبالشراكة مع بوابة أرقام المالية إدارة الثروات. قبل أن نحدد ما هي إدارة الثروات نحدد ما هو ليس بإدارة الثروات. المضاربات على سبيل المثال ليست إدارة ثروات، هي مغامرات، هي كما تسمى مضاربة، تضارب محاولة لتحدي أن يكون عندك معلومة تسبق الآخرين. دائما المستثمر من ناحية سيكولوجية يعتقد بأنه يعلم ماذا سيحصل في المستقبل، ولديه المعلومة أفضل من غيره. هذه طبيعة البشرية. فيتجه كثير من المضاربين بالبيع والشراء ومحاولة. في غالب الأحيان على المدى القصير تكون هذه القرارات صحيحة، لكن لا يوجد أي مستثمر أو مضارب تمكن من تحقيق عوائد أعلى من مؤشرات الأسواق العالمية. فإذا الاستثمار هو وضع سياسة استثمارية طويلة المدى تحدد فيها درجة المخاطر المرغوب في اتخاذها ومن ثم تحديد درجة العوائد التي يمكن تحقيقها. لاحظ هناك فرق بين أن تحدد المخاطر ثم العوائد، بينما معظم المستثمرين يحددون العوائد من دون دراسة المخاطر. أي مستثمر يرغب في المحافظة على ثروته يجب أن يكون لديه سياسة استثمارية مكتوبة. لماذا مكتوبة؟ لأنه نحن بشر، وظروف الوقت ونفسيات البشر تتغير يوم عن يوم. ما لم يكن هناك سياسة مكتوبة قد يتغير رأي المستثمر من يوم إلى آخر، يتقلب المزاج، يتقلب الاستثمار، الانجرافات، زميل يقول هذا الشيء وزميل آخر يقول ذاك الشيء. فالحرص على كتابتها، وكتابتها لا يعني أنها لن تتغير، لكن يعاد دراستها من وقت إلى آخر، قد يكون كل ربع سنة، قد يكون كل نص سنة، قد يكون سنويا، وهذا الأسلوب الأمثل المتبع من قبل أفضل المستثمرين في العالم. تعودنا من تأسيس مكتب The Family Office أن لا نتحدث عن صندوق أو عن فرصة استثمارية. دائما نتحدث عن ما هو هدف هذا المستثمر. هل هدفه توزيعات؟ هل هدفه نمو رأس المال؟ هل يحتاج إلى السيولة؟ إلى أي درجة مستعد أن يغامر برأس المال؟ أن يخسر 5% بحد أقصى أو 50% بحد أقصى. بعد ما يتم تحديد هذه السياسات الاستثمارية يتم تكوين محفظة متنوعة من جميع فئات الأصول، سواء كانت السائلة أو الغير سائلة. لو نظرنا للأرقام يمكن النظر إلى الودائع مثلا في البنوك، يمكن النظر إلى قيمة العقارات أو التداول. لا يوجد رقم يحدد قيمة الثروة في الخليج أو في السعودية بصفة خاصة، لكن التقديرات من التقارير التي نقرأها أنها تفوق التريليون دولار. تحديات القطاع في السابق لم يكن هناك إدارة ثروات وإدارة أصول. فقط من بداية عام 2000
و5 أنشأت هيئات سوق المال في منطقة الخليج، وبدأ الوعي الاستثماري يتطور. لا زال هذا القطاع في المنطقة قطاع صغير جدا، ولم نصل إلى الخبرات العالمية الموجودة في الدول مثل أوروبا وأمريكا. لكن في الفترة القادمة سيكون هناك تطور كبير، والتحدي الأكبر هو إيجاد الصناديق والقوانين الملزمة لحماية المستثمرين. نتوقع في الفترة القادمة بأن يكون هناك تصفية وتفرقة بين المؤسسة الحرفية والمؤسسة التسويقية. الحرفية التي تعني اهتمامها بالمحافظة على المستثمر، والشركات التسويقية التي تبحث عن جلب هذه الأموال فقط لتحقيق أتعاب على حساب المستثمرين. لو نظرنا على سبيل المثال للمراكز المالية في العالم، في لندن أو نيويورك أو في زيورخ أو في هونغ كونغ، نجد أن هناك كادر بشري قوي جدا يفهم هذه الصناعة. فالتحدي الأكبر هو كيفية الرقي بموظفين القطاع، بحيث أن يكونون ذو مسؤولية لحماية المستثمر، بدلا من أن يكونوا مسوقين فقط للحصول على أرباحهم السنوية أو مكافآتهم السنوية إذا صح التعبير. هذا أحد التحديات الرئيسية. وزي ما ذكرنا القطاع هذا لا يزال قطاع صغير في منطقة الخليج، لكنه في الفترة الزمنية القصيرة قطع شوط كبير. إمكانية الصعود بهذا القطاع إمكانية كبيرة، ومما أسمع وأراه هناك تركيز بالفعل إلى النمو بهذا القطاع. التحدي الأكبر سيكون في إيجاد القوانين والحوكمة التي ستمكن تطوير القطاع المالي بجميع أنواع الأدوات. فاليوم على سبيل المثال، لو رجعنا قبل 10 سنوات كان يوجد فقط سوق أسهم وسوق عقار. اليوم تطورت بعض أدوات الدين، تطورت صناديق الريت، لكن هذه الصناديق يجب أن يكون لها حوكمة أفضل، شفافية أكبر للمستثمر. يستطيع المستثمر أن يتخذ قرارات واضحة مبنية على أسس وليست مبنية على إشاعات في السوشيال ميديا وخلاف ذلك. تطوير الأدوات كذلك من أدوات الدين، إمكانية الشركات أن تصدر سندات أو تقترض بما يسمى بالمزنين وخلاف ذلك، سيطور هذا القطاع بشكل كبير. أنا مؤمن بأن المملكة ستكون محور أساسي في منطقة الشرق الأوسط في هذه المنتجات. طبعا التعويل يكون من ناحيتين، من الناحية الرقابية تطوير الحوكمة والقوانين والنظم، هذا من ناحية، وكذلك تطوير الوعي للمستثمر. جميع المستثمرين يحاولون أن يحققون أرباح سريعة. لو نظرنا على سبيل المثال ما هي الأرباح التي تم تحقيقها في أي سوق في العالم على مدى 20 و30 سنة؟ معدل 7 إلى 8% بالعام. معظم المستثمرين يعتقدون أنهم يمكن يحققون 7 و8% بالشهر. كيف يمكن ذلك؟ لا يمكن ذلك أبدا، وأن تحقق في شهر أو شهرين أو سنة لا يمكن الاستمرار بهذا النوع، ويتطلب مخاطر جدا جدا عالية. جزء من هذه المخاطر اللي هي الاقتراض، الاستدانة من البنوك، وهذا أكبر خطر على الثروة. سياستنا الاستثمارية لا نستخدم الاقتراض، وننصح العملاء بعدم استخدام الاقتراض للمحافظة على ثرواتهم.